السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. بزاف ديال التلاميذ بغاوني نقول لهم الرواية اللي كنتوقع هاد السنة تكون في معظم الجهات. يعني الحاجة اللي خصكم تكونوا عارفين اننا ما كنقدروش، مثلا داك العام تحطات la boîte، هاد العام اونتيغون، ولا 4 سنين وهي كتحط la boîte، هاد العام غتحط اونتيغون. هادوك كيبقاو حسابات اللي هما خاويه، ما عندهم حتى شي اساس من الصحه. المهم، بالنسبة لي انا ونظرا للظروف اللي كانت هاد العام spéciale، كنظن ان الرواية اللي تقدر تحط في معظم الجهات، ماشي جميع الجهات، معظم الجهات، تقدر تحط فيهم la pièce de théâtre Antigone. هذه هي الرواية اللي كنتوقع، mais ماشي هي علاش تبازاو. يعني ماشي كلشي يمشي يخلي la boîte ويخدم اونتيغون. كاين بعض الجهات اللي غتحط فيهم la boîte à merveilles. ما نقدرش نحدد لكم en détail كل جهه، mais معظم الجهات غادي تكون فيهم la pièce de théâtre Antigone. ونشتغلوا على كل شيء، وبالتوفيق للجميع. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.